سلام خاوتي، سلام خياتي احبائي. واش نقول لكم خاوتي؟ الماء اللي تشربوه نهار كامل ديروا فيه القارص والقرنفل وشربوه نهار كامل، مليح للحلق تاعكم، البلعوم تاعكم، ولا كاش ما كاين جراثيم يروحوا. فوالا، اقسموا القارص دي بتي مغسو مع القرنفل والعسل اللي حبيتو الحر. واش نقول لكم؟ بصحتكم وبصحتي، مع السلامة.